خونا واري الله يرحمه، دعونا بالرحمة، ما تكثروش الهضرة الزايدة، الله يخليكم والله يعيشكم. انتم انسان فيكم الخير ومسلمين، زعما انتم خير منا، علاكم تهضروا فيه وتكثروا في الهضرة. انسان مولا خير والناس كاع تبغيه وكاع تشهد عليه في الخير. l'Algérie تهضر عليه، عيطوا لي من المغرب من فرنسا كاع يسقسوني عليه وعظموا لي ليا الاجر. كاش انسان قريب ليا تلاقيت معاه، كان كما قال لك تعاملت معاه، انسان مولا خير نشهد عليه شهادة الهيه. صوالح اخرين الله يسهل كل انسان وعنده مسؤولية تاعه، صوالح اخرين الله يسهل على كل انسان.